السلام عليكم. الوغ اليوم غادي نقدم لكم لو وارمي توب اللي لوتيليتي ديالو هو لو سيرفيس باردون دو دي ريبا شو ولا ريبا فروا. كيتكون من لو كوفركل اي دو بول، ها الاولاني وها الثاني. الوغ لافونتاج ديالو هاد لي دو بول لاش يصلحوا هاد لي دو بول الا بغيتو بور لا بريزونطاسيون ديال الريبا شو تديروه هنايا، كو سوا لي سوب ولا لي بات البريوات، مو اي حاجه سخونه درتوها بغيتو تحطوها وبغيتوها تبقى لكم مده سخونه، لان كاينين دي بيرسون اللي كيسربيو لا طابل ولكن ماشي كلشي تياكل في دقه واحده. الوغ بوغ ايفيتي ديك القضيه ديال اشاك فوا نوض سخن نحط سخن نحط، كتديروها هنايا كتقادوا السيرفيس ديال لا طابل ديالكم، كتستعنوا بلو وارمي توب، كتحطوا فيه الحاجه اللي سخونه صافي وتتنساوها. لا دوغي تتبقى بين ساعه ونص حتى ساعتين، اي سا بو ديباسي بلوس. علاش؟ لان هاد لي باغوا اللي كاينين هنايا هما اللي تيشدوا سخونيه، وباش تبقى لكم في لو سيرفيس مده اطول il faut faire attention في لا فيرميتور ديال لو كوفركل. لا لاحظتوا هنايا عندكم دو بارتي خارجين. الوغ الا ما كنتوش غادي نسربيو داكشي لو كونتوني ديك الساعه، هاد الفتحه اللي في الكوفركل كتدار في لا بارتي اللي مسدوده هنايا، كوم سا لير ما تيدخلش ولو كونتوني تيبقى لكم سخون. الا بغيتو تغرفوا دون سو كا تقلبوها للجهه الاخرى هنايا، وهذه لافونتاج ديالها سي كو لوستونسيل تدخل كتبقى مزيانه هنايا. ولافونتاج ديال لي زوستونسيل ديال التوبيروار سي كو ملي في الهزه هاد القناه اللي لداخل كو سا سوا بور لي بلا دو سيرفيس ولا لي زينوكس اوسي تيمشيو مع هاد القناه كاملين الحاشيات كلهم، دوكو حتى حاجه ما تضيع لكم الاولى. والحاجه الثانيه لي زوستونسيل سوبيروار كلهم تيتماشاو مع لي درواتي مع لي غوشي، دوكو كلشي تيبغي كيخدم بهم باريحيه. بالنسبه لعاوتاني الا بغيتو تتسربيو ياك فولي سيرفير لو كوفركل فين غديروه؟ غادي نحطوه في الطابله سا ديرونج. لافونتاج ديال هذا سي كو كيتعلق هنا، باردون غنوريه لكم كيفاش تيتعلق بحال هكايا، تيتحط كوم سا تتغرفوا على خاطركم. درتو لو كونتوني سخون ولا البارد، بغيتوه يبقى لكم مده اطول يشاد ديك لا ميم شالور باش درتوها فيه. كاين استوس شنو غادي نديرو؟ سي كو vous allez séparer les deux، vous séparez les deux بول. الا كنتو باغيين ديروا الحاجه سخونه هنا وتبقى لكم مده اطول سخونه، هنايا غديروا المطايب، راه كاين اسباس ما بين هنا، كاين اخويا ما بين لو فون هنايا وهادي ولو دوزيام كوفركل. دابا هذا الى 3.5 لتر وهذا سي 3.25 لتر، دونك بيناتهم ديال 25 سنتيلتر دو ديفيرونس. باردون اللي كديروا فيها المطايب هنايا اي فو فيرمي، ملي كتسمعوا بق فو فيرمي اي سون ايطونش، دوكو ملي تتقلبوا بحال هكا راه الماء اللي لداخل ما غاديش يتهرق لكم نهائيا. دونك الا بغيتو ديروا الحاجه سخونه هنا تبقى لكم مده سخونه، مده طويله سخونه لتحت، ديروا الماء سخون. درتو لي سالاد ولا لي فروي ولا شي حاجه، دابا في الصيف كتستهلك الحاجه البارده بزاف، بغيتوها تبقى لكم بارده مده اطول، في هاد لا بارتي التحتانيه باغوا لتحت هنايا تديروا دي مورسو ديال لي غلاسون ولا تديروا الماء بارد كاريمون اي فو فيرمي في لا ميم مانيير. دوكو لي كانت غتبقى مده طويله ديروها في الجهه اللي مسدوده باردون، ملي غتبغيو تسربيو راه غديروها في الجهه اللي مفتوحه، وملي في السيرفيس راه هذه غادي تحطوها غتبقى لكم بلوكي، ما محتاج باش تحطوها فوق الطابله نهائيا. لو بلوس عاوتاني ديال لي وارمي تاب سي كو تيدخلوا لو ميكرووند بور ريشوفي. اي كومون فير؟ ماشي لي دو بارتي تيدخلوا الميكرووند، نو اونيكمون هاد لا بارتي روج هي اللي تدخل الميكرووند، اي بيان سور افيك لو كوفركل. مي الا كنتو غادي تسخنوا في الميكرووند كومون vous allez réchauffer؟ فهاد لا بارتي تبقى محلوله، ضروري ما تديروهاش في الجهه اللي مسدوده، مي ضروري
تحطوها هنايا في هاد لابارتي اللي محلوله صافي وكتدخلوها الميكرووند تسخنوا شنو باغيين تسخنوا. Si vous avez encore des questions sur le produit, n'hésitez pas à me les poser.